السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا نوران مدكور وده بيكسل سبيس. زي ما وعدتكم أنا هعمل فيديو للصوتيات أو إزاي تبيع صوتك وتكسب منه فلوس. في البداية كده هقول لكم الذكاء الاصطناعي ممكن يحل المشكلة دي، ونعمل صوتيات بقى بمختلف التونز الموجودة على الذكاء الاصطناعي من غير ما ندفع فلوس. بس ما زلنا مفتقدين الإحساس البشري في الصوت، فلسه في عملاء والله بتطلب صوتيات عادي جدا. ما تيأسوش زي ما قلت في الفيديو اللي فات، واللي ما شافوش يروح يشوفه. تمام. الموقع ده لذيذ قوي، انا اتعرفت عليه تقريبا كده من 2016 او قبل كده. اسمه ساوندلز. تمام. ده بقى حاجة كده قمة في الإبداع وقمة في الجمال. مهما أحكي ومهما أوصف هتحبوا الموقع ده زي ما أنا حبيته. في هنا برضو مستقلين، برضو زي مستقل وخمسات والكلام ده كله. بيقدموا عروض على صوتهم، بيبيعوا صوتهم، بيعملوا كده عينة صوتية بصوتهم وبيقدموها للعملاء. طب تيجي ندخل ونشوف هنعمل ايه. الموقع هسيب لكم اللينك بتاعه في الفيديو، ونعمل تسجيل عضوية. ندخل بأي ايميل لينا. فأنا دخلت أنا دخلت على ايميلي، والله مش فاكرة آخر مرة دخلت عليه امتى، بس تمام، من زمن الزمن يعني. تمام. تريد الوصول إلى عدد كبير من العملاء المهتمين بمنتجاتك وتطمح إلى التميز في سوق عملك. نحن في ألتما نقدم لكم خدمة تقنية الصوت لو ظاهر كويس، دي عينة إعلان لا مستقل من مصر. بيعمل عينة كده بصوته بشكل حلو، بيحط الموسيقى، بيحط إضافات تحلي صوته، وبيقدمها للعميل عشان العميل يختاره لمشروع. أنا دلوقتي مثلا عايزة أعمل فيديو موشن، فيديو كرتوني كده فيه حركة، بس محتاجة حد يعلق بصوته على التفاصيل والحركة والكلام ده. عندي عرض معين، مثلا انا بفتح مثلا كافيه، مثلا بفتح اي مكان وعايزة اعلن عنه. فبروح لحد كاتب محتوى، المفروض بيكتب لي كام جملة لذاذ كده عشان حد يعلق على الفيديو. فبروح لموقع زي ساوندز او خمسات او مستقل، واطلب منهم صوتهم. تمام. فبديهم السكريبت كامل او جزء منه، وهم يعملوا عينه مثلا جمله او حاجه بسيطه، ان انا ابين للعميل انا هعمل لك ايه بالظبط. بس طبعا مش بديله صوتي بشكل كامل للسكريبت عشان ما يبقاش اتضحك عليا. ولو العميل عجبه ادائي وصوتي بيشتري صوتي بالدقيقه والثواني. يعني مثلا لو ال الكلام اللي انا هقوله ده 50 ثانيه، فانا فاكره زمان لما كنت بشتغل الشغلانه دي كنت بعمل اي حاجه تحت الدقيقه، يعني مثلا 20 ثانيه 50 ثانيه لحد الدقيقه، كنت بعملها ب 300 جنيه. تمام. انا معرفش دلوقتي الموضوع واصل لحد فين، عشان بجد بقالي كتير قوي ما اشتغلتوش. طيب المشروع ده او الموضوع ده محتاج منك ايه كفويس اوفر؟ ان انت تعرف تتلاعب بصوتك، وتعرف يبقى عندك مرونة في الريتم. يعني مثلا لو حد عايز صوت حزين، فلازم تتكلم بشكل حزين ومؤسف، وتعبر بصوتك ان انت حزين في العينة اللي هتبعتها له. عايز حد بقى بيتكلم فويس اوفر بقى كويس بقى، وصوت كرتوني وصوت طفولي والكلام ده كله، لازم تبقى عندك المرونة دي. ويفضل تبقى شاطر في اللغة العربية الفصحى، لأن ده هيساعدك تشتغل في أكتر من دولة، مش شرط مصر. تمام. أنا للأسف اللغة العربية الفصحى بتاعتي مش 100%. للأسف ما زلت بقع في شوية كلمات كده. برضو عايزين نحسن الموضوع ده يا جماعة في مصر، بجد يعني عايزين نحسنه جدا في مصر. وده هيساعدك قوي يعني. فالمهم، عشان مرغيش كتير، هوريكم دلوقتي المستقلين عاملين نماذج ازاي، وازاي نتعلم منهم. ومحتاجين كمان حاجة، محتاجين مايك. مش شرط يبقى
بروفيشنال، مش لازم يبقى مايك احترافي قوي في البدايه. ممكن تبداوا بمايك اسمه بويا. انا وقتها كنت جايباه ب 250 جنيه، اللي هو السلك. دلوقتي في مايكات كتيره قوي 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 تحت ال 500، فتقدروا تشتروها وتبداوا بيها. وفي طريقه هبقى اعلمها لكم على ادوبي اوديشن تشيلوا بيها النويز، اللي هي صوت الهوا وصوت الناس اللي حوالينا والكلام ده كله. تمام تمام. نروح بقى للاكتشافات او اكتشف. ايه ده يا جماعة؟ ايه ده؟ هو بقى في خدمة تصميم هنا؟ ده انا فايتني كتير. ده بقى بيدعم الصور والكلام ده؟ لا ده كان صوت بس، والله انا فاكرة. تمام. في كمان انت تقدم عليه زي مستقل وخمسات، وعلى فكرة عليه عملاء تقال قوي بيدفعوا، يعني بيدفعوا كويس. فكويس والله، الاضافة دي لذيذة قوي. في حاجات مش بروفيشنال وفي حاجات بروفيشنال. تمام. نروح لاكتشف. احنا هنا في المشاريع المطلوبة. تمام. المشاريع المطلوبة بصوا المعلقين. كنت أدور ساوند ديلز مساحات. كنت أدور على مكان أرتاح ما بيه، شاء الله. مكان أحس إلي بيتي راحتي، البنت دي مصرية يا جماعة. ولقيته بساوند ديلز. ما كلهم اسمهم نور. كنت أدور على مكان أرتاح بيه، مكان أحس إلي بيتي راحتي، ولقيته بساوندي مساحة. فهمتوا يعني؟ هم عاملين عينة تقريبا دي ساوندز اللي عاملاه، ومسجلينها عشان يقدموا بيها العروض على اي مشروع يناسبهم. تمام. فالتعليق الصوتي لذيذ قوي، وعايزة اعمل لكم مثلا جزء كده عشان تفهموني اكتر. فهناخد الذكاء الاصطناعي يعمل لنا سكريبت لذيذ. عندي افتتاح لا كافيه. اسمه ايه؟ نسمي الكافيه بتاعنا ايه يا جماعه؟ والله بيكسل سبيس. كريتيفيتي ايه عاليه. اهلا بيكم في بيكسل سبيس، الكافيه اللي فيه المزاج عالي وديزاين خرافي. تعالوا جربوا قهوتنا وسناكنا المميز، وفيه خصومات حلوه. ماشي. فلو العميل مثلا قال لكم عايزه باسلوب ودود ومرح واسلوب مبتسم كده للحياه، والريتم يكون سريع، فهنسجله بشكل سريع. انا بقى كتير ما عملتش فما حدش يتنمر. تعالوا جربوا قهوتنا وسناكنا المميز، وفي خصومات حلوة قوي بمناسبة الافتتاح. مكاننا مستنيكم، واللمة مش هتكمل إلا بيكم. طيب دي كانت تجربة كده عينة، ممكن ابعتها للعميل. لو العميل اقتنع وعجبه بيتم اعتمادي وبيديني الفلوس. ازاي اسعر شغلي؟ والله للأسف ما عنديش معلومة كافية دلوقتي، بس كل ما بقيت بروفيشنال اكتر وبتتمرن اكتر على صوتك وعندك مايك احترافي وبتمنتج وبتشيل اي نويز، سعرك بيزيد قوي. سعرك بيزيد جدا، يعني تقريبا ممكن الدقيقة تعدي 2000 و3 وفي اكتر لو بتسجل في استوديو طبعا. فيا جماعة والله وفي كمان ان انتوا تشتغلوا تبلاج لكرتون، تعملوا حاجات كرتونية، ودي كانت هوايتي وانا صغيرة، وبالفعل جالي عروض في نجوم اف ام. وللأسف انا ما روحتش عشان مش متكبرة، لا والله. وقتها كنت صغيرة قوي في السن، وكان عندي دراستي وما اهتمتش بالموضوع. كنت بعمل دوبلاج كرتون اب لو تعرفوه، وكنت بعمل حاجات لذيذة قوي. ممكن اوريكم حاجة صغننة كده. المغامرة تنادينا، خد بالك قدامك جبل، احدف يمينك، لازم منطاد الريح يتفادى الخبطة. فكنت بحب الكلام ده قوي،
وكانت دي حياتي. واشتغلت فترة كبيرة قوي في قناة كبيرة لليوتيوب، كانت بتعمل حاجات كده وثائقية ومعلومات غامضة والكلام ده كله. وكنت بقبض بالشهر، واوقات كنت بقبض على حسب الدقيقة او الكلام ده كله لو بشتغل لموشن جرافيك. فطبعا سعر الموشن بيبقى غالي، فبيبقى بنتحاسب بالثواني وبالدقيقة. اما القناه بتاعت اليوتيوب ما كناش بنتحاسب بالدقيقه، كنا بنتحاسب بشكل شهري او على حسب اتفاقكم مع العميل. طبعا في قنوات كتيره قوي محتاجه تبدا وبيعرفوا يعملوا فيديوز، بس مشكلتهم الصوت. وطبعا الذكاء الاصطناعي صوته مش حلو، مش مفهوش مشاعر، فبالتالي ممكن تقدموا على الشغل عن طريق اليوتيوب. علقوا اكتر من كومنت مثلا عند حد قناته بتستخدم الذكاء الاصطناعي، وتعرضوا عليه شغلتكم، ان انتوا بتعملوا يعني صوت وتشتغلوا معاه. هو هيبعت لكم السكريبت وانتوا تمنتجوا وتسجلوا وتبعتوا له الصوت وهو يكمل الفيديو. او ان انتوا تختصروا على نفسكم وتعملوا قناه انتوا وتعملوا تتعلموا فيديوز وتعملوا الفيديوهات انتوا بنفسكم. طيب في ايه كمان ممكن نشتغل عليه؟ في ان احنا نروح لمستقل او خمسات ونلاقي هنا صوتيات. فهتلاقوا اول حاجه قدامكم ايه؟ تعليق صوتي. تمام. وفي والله مطلوب بودكاست برضو، تعليق صوتي. ما شاء الله ما شاء الله، الخدمه ممتازه زي ما انتم شايفين اهو. بتبيع $10 اعتقد الدقيقه. التكلفة المحددة مقابل 30 ثانية. تمام، يعني ال 30 ثانية $10. تمام. وفي ناس بتقدم ب5 و15 ويمكن اكتر. فيا جماعة ابدأوا، وبجد والله الموضوع مربح جدا جدا ان انتوا تبيعوا صوتكم لقصص لقنوات على اليوتيوب. وانا معاكم لو احتجتوا اي سؤال هساعدكم بيه. في مايكات برضو مش احترافية قوي، بس برضو بتدي صوت حلو زي اللي انا بستخدمه ده، تقريبا كان عامل 2000 جنيه. فدوروا كويس وهتلاقوا. واسفه لو طولت عليكم جدا، بس انا بحب في كل فيديو كده اخد راحتي في الكلام شويه، فيا ريت ما حدش يتضايق. انا بحكي لكم تجربتي كامله، فيمكن اكون رغايه شويه، انا اسفه وبعتذر اكتر من مره على ده. ادعموني عشان انا محتاجه دعمكم جدا جدا جدا، واستنوا الفيديو اللي جاي.